الان يجي يدافع على تبون ويجي يدافع على الجزائر الجديده، ينعد ديرها جزائر جديده. هاي نكثر على جده الحلوب بالحلوف. الجزائر الجديده اللي فيها نصابين محتالين خداعين كذابين مثل هذا اللي كلام على الناس الكل وما قدرش يبني دار، ما قدرش يتزوج ويدير دار كيما الرجال. هذا يدافع الجزائر الجديدة، ينعد دينها جزائر جديدة ودينها دولة اللي يدافعوا عليها. أنا نكفر بها، ماني الجزائري، بطلت ينعد دين الجزائر. إذا كان هذه الجزائر تاعكم الجديدة يا تبون ويا القيادة العسكرية والمدنية ويا أولاد خيرة ويا أولاد فطوم، أنا كافر بربكم أنتم ورب الجزائر تاعكم. طاحت بكم لهالدرجة تخلوا المرتزقة اللي عندنا ملفات عليهم بالنصب والاحتيال والابتزاز يسيروا شؤون الدولة. ربي يوكيكم، ربي يوكيكم في الجزائر اللي ضاعت وضيعتوها، ربي يوكيكم اقسم بالله. الان يجي يدافع على تبون ويجي يدافع على الجزائر الجديدة، ينعد دينها جزائر جديدة. هاي نكفر على جدة الحلوب بالحلوف. الجزائر الجديدة اللي فيها نصابين محتالين خداعين كذابين مثل هذا اللي كلام على الناس الكل وما قدرش يبني دار، ما قدرش يتزوج ويدير دار كيما الرجال. هذا يدافع الجزائر الجديدة، ينعد دينها جزائر جديدة ودينها دولة اللي يدافعوا عليها. أنا نكفر بها، ماني الجزائري، بطلت ينعد دين الجزائر. إذا كان هذه الجزائر تاعكم الجديدة يا تبون ويا القيادة العسكرية والمدنية ويا أولاد خيرة ويا أولاد فطوم، أنا كافر بربكم أنتم ورب الجزائر تاعكم. طاحت بكم لهالدرجة تخلوا المرتزقة اللي عندنا ملفات عليهم بالنصب والاحتيال والابتزاز يسيروا شؤون الدولة. ربي يوكيكم، ربي يوكيكم في الجزائر اللي ضاعت وضيعتوها، ربي يوكيكم اقسم بالله. الان يجي يدافع على تبون ويجي يدافع على الجزائر الجديدة، ينعد دينها جزائر جديدة. هاي نكفر على جدة الحلوب بالحلوف. الجزائر الجديدة اللي فيها نصابين محتالين خداعين كذابين مثل هذا اللي كلام على الناس الكل وما قدرش يبني دار، ما قدرش يتزوج ويدير دار كيما الرجال. هذا يدافع الجزائر الجديدة، ينعد دينها جزائر جديدة ودينها دولة اللي يدافعوا عليها. أنا نكفر بها، ماني الجزائري، بطلت ينعد دين الجزائر. إذا كان هذه الجزائر تاعكم الجديدة يا تبون ويا القيادة العسكرية والمدنية ويا أولاد خيرة ويا أولاد فطوم، أنا كافر بربكم أنتم ورب الجزائر تاعكم. طاحت بكم لهالدرجة تخلوا المرتزقة اللي عندنا ملفات عليهم بالنصب والاحتيال والابتزاز يسيروا شؤون الدولة. ربي يوكيكم، ربي يوكيكم في الجزائر اللي ضاعت وضيعتوها، ربي يوكيكم اقسم بالله. هذا يدافع الجزائر الجديدة، ينعد دينها جزائر جديدة ودينها دولة اللي يدافعوا عليها. أنا نكفر بها، ماني الجزائري، بطلت ينعد دين الجزائر. إذا كان هذه الجزائر تاعكم الجديدة يا تبون ويا